مرحبا أصدقائي، مثل ما بتعرفوا كالعادة صورنا فيديوهين مشتركين أنا وعبادة. من بعد ما تحضروا هذا الفيديو روحوا احضروا الفيديو الثاني بقناة عبادة اللي رح اترك لكم رابطه بأول تعليق مثبت أو بصندوق الوصف. وهلا مشاهدة ممتعة. ايه ولك الله يرحم روحك يا فيروز، روحي. كانوا فيروز ابو عبادة ام كلثوم يشباب، بعدين فيروز مالا ميتة. لك ايه والله صحيح، هي الله يرحم روحك يا ام كلثوم، روحي. أيوة. ايه ايه والله. بتعرف يا ابو عبيدة، والله جيل هالزمن هاد ما بعجبني ابدا ابدا. وين جيلنا وين هاد الجيل؟ اخ بس. لك ايه والله لا تشكيلي ببكي لك، يرحم ايام جيلي وجيلك. لك نحن اخ على نحن كان مخنا فتح كثير، لك نلطة نجيبها من الهواء. معك حق معك حق. بتعرف ايش كانوا يسمونا نحن؟ كانوا يسمونا جيل الخارقين. بتعرف هذا الجيل ايش عم سموه؟ جيل الفاسدين. لك ايه ايه، حسبي الله ونعم الوكيل بس. بابا، اما عبادة انا وعبادة مختلفين وبدنا ناخذ رايكم بهالشغله. انا عم بقول لك هو صحيح. لك يا اخي بناخذ رايهم ليش؟ شايف ابو عبادة؟ شايف؟ ما قلت لك جيل فاشل، طلع شخصين مع بعض ما بيتفقوا. ولك شو بكون؟ ولك شو بكون؟ شو بكون انتو الجوز؟ شو بكون؟ بدك على ايش مختلفين؟ انا بقول له لحتى نخترع سيارة على الطاقة الشمسية لازم ناخذ التفاعلات الكيماوية المدروجة من الهيدروجين، ناخذها من ثاني اكسيد الكربون، ندمجهم مع بعض مع السالب والموجب الايجابي لحتى ياخذ الطاقة الشمسية. من بعدها لوح بسماكة 3 سم يستقبل فيها أشعة الشمس من الموجب الإيجابي. وأنا عم بقول الموجب السلبي. لك يا عمي الإيجابي الإيجابي السلبي ما بيستقبل. بتزبط. إيش رأيكم أنتم؟ شو عم تحكوا ده يا جماعة؟ شو عم بيحكوا؟ شو عم بقول؟ أبو عبيدة والله ما بعرف أنا مالي علاقة. ليش عم بحكوا والله على خيو الموجب الإيجابي الكيماويات المدروجة من الفايدة هيدروجين ما بتزبط ولا ما بتزبط، ما بعرف انتم ايش رايكم؟ بدنا لازم نعرف اكثر. مزبوط، ايش رايكم؟ شو ايش بدنا نقول لهم؟ والله انا ما بعرف، انا والله ما بعرف، دخلت ب 600 حيط، لك رح احاول ايش اقول لهم؟ والله انا كمان ما بعرف. خلص اتركها علي، انا بتصرف. انتم هدول الشغلات هلا عم تعلموهم؟ انا وعمكم ابو عبيد اعطونا اياهم بالصف الاول، بالصف الاول حفظانينهم. والله انتو جيل ما بتفهموا. مزبوط، انتو جيل بدكم فت خبز كتير. قولك مزبوط. لك والله انتو جيل ولا لكم فهمانين شي بالحياة. قولك مزبوط مزبوط. انتو جيل يا عيني عليك مزبوط. ايش بك ابو عبيدة؟ ايش بك؟ خلينا خلص جملتي تنطل لي مزبوط مزبوط مزبوط. ايش بك علقت؟ ايه والله بتحكي جواهر يا جمعة. تعالوا يا اولاد، تعالوا ابركوا لكم، شيلوكم من طاقة شمسية وهيدروجين وهيدروجين. ها؟ ابركوا نحكي لكم انا وعمكم ابو عبيدة شو كنا لما كنا بعمركم. ابركوا. إيه خذ هلا على قصص ومواعظ. رحتوا انتوا اليوم الجامعة شي؟ لا والله هو ما لحقنا الباص لانه وراح علينا تاخرنا. ابو عبيدة، لك عم بقول لك باص ما باص، دعوه ما اضربهم، لا اضربهم لا تضربهم انت. لك احكي لهم شلون كنا نروح على المدرسة، احكي لهم. قال باص قال طقاني. كنا نروح سباحة، كنا نروح زحف، كنا نروح طيران طيران، كنا نتسلق الجبال وندخل بالغابات. مزبوط مزبوط، سبعان انت وياه نتسلق الجبال. يلا مطيع تأخرنا على المدرسة نلحق. ليش نحن ايمت رحنا على المدرسة لحتى نتأخر؟ بس لا اليوم لازم نروح لأنه عندنا امتحان. عندنا امتحان. ثواني بس، شو صرنا متأخرين؟ دقيقتين ونص على الضبط. دقيقتين ونص؟ راح النهار خيو، امشي نلعب كلال، امشي راح النهار. ما بقى نلحق، امشي. طعشته طعشته يا خيو غشاش انت، غشاش والله غشاش يا خيو، عم بتغش خيو، انا بطلت العب معك. طعشته. رجالي كلالي خيو، رجالي. ما ربحته اعطيك لا، ما يعطيك لا. رجالي كلالي انت غشاش. انا ربحته انا ربحته انا ربحته، ما بدي. يا خيو طلع اعطيني كلالي. اللبس اللبس قبل شلون كانت الموضة. والله شلون يعني انت هذا لبس تلبسوه؟ ولك كنا بقمة الأناقة، ولك أنا لما كنت أمشي بالشارع كان وراي هيك مسيرة بنات هيك هيك. وأنا كمان أبو عبيد، ايش بقى أنا معك؟ اخ بس لو تعرفوا شلون كنا gentleman، gentleman أنا وعمكم أبو عبيد. فتحي شوفي اروح دعبلة على هالطول أنا. ليه؟ وليه على طول يا دودي؟ يا أخي مش أنا. لا يغرك فتحي، لا يغرك، هدول البنات بحبوا يكابروا. تعي حلوة تعي. اخ ولك كنا gentleman gentleman، ولك انتوا ايش فهمكم؟ ايش فهمكم؟ طب ممكن تحكوا لنا لما كنتوا بعمرنا شلون كنتوا تقلبوا وتتنوا بالمصاري؟ لا ويا ريت تقولوا لنا كمان شلون كان عندكم محلات وشايلين مصروف العيلة كلياته ومالكم مقصرين منو. طل طلع يا ابو عبيد، طلع شو عم بحكي؟ احكي ولا تحكي انت؟ احكي. عيفني عيفني. ولك نحن، ولك نحن ما كنا بس تجار ونقلب نتني بالمصاري، ولك نحن كنا حيتان بالسوق، ولك كنا اكلين السوق اكل، الناس لما تعدي من قدامنا يرتعبوا ويركضوا. تمام؟ حيتان بقول لك، حيتان كنا بالساحة. فتحي لينا ليرتين خيو. لك يخرب بيتك شو برموطي. انا اصلا لو معي ليرتين كنت قعدت معك هلا. ايوه. من 3 شهور دينتك نص رجعته ما رجعته. ايه فتحي اشبح ما بيناتنا نص. ما بيناتنا نص، ما بيناتنا ليرة، مو بيناتنا. شلون بدنا نجيب مصاري نحن؟ بدنا جاي نفتح مشروع. نفتح مشروع؟ نفتح مشروع. جاهز؟ جاهز. قوم لهلا قوم تعال نفتح مشروع. ايه. طيب وين هالمال هاد كله هلا؟ ايه صحيح، وينه وينه هذا المال بتحكوا عليه وينه؟ وينه؟ وين اختفى؟ أعمامكم أعمامكم هن اللي نصبوا عليه. سبحان الله 90% من شعبنا العم بيكون ناصب على الأب. ايش قصدكم ليه؟ يعني نحن عم نكذب؟ استغفر الله العظيم، استغفر الله العظيم. لك انتم بحياتكم ما بتصيروا بني ادمين، لا والله بحياتكم ما بتصيروا بني ادمين. لا والله. قوموا لموش، قوموا قوم. شغلنا ام كلثوم ابو جمعه، شغلنا ام كلثوم. ايه تكرم عينك ابو عبيده. لك ابو جمعه، هدول ايش كان قصدهم بال volume هي وال volume اللي كانوا عم بيقولوا عليها؟ شو هي؟ اي والله علمي علمك ابو عبيده، والله انا كمان ما بعرف. جيل فاشل خيو، جيل فاشل. فتحي شوف إذا خيل هالطول أنا. هي على طول يعني أروح لعبلة إن شاء الله. مش هالموديل. إذا خيل هالطول أنا. ولي على طول يعني أروح لعبلة. يا مش هالموديل. ايش هالقرف، ايش هالقرف. أبو عبيدة؟ مو قلنا نيكي فتحي شلون؟ اي صحيح صحيح. فتحي لك دينا ليرتين. لك يخرب بيتك شو هالقرف.